سلام سلام. رجعنا دركا مع بعضنا ليكزامان باغودونتال. ليكزامان باغودونتال نبداو بالاكزامان د لا جونسيف. فهاد لو طابلو تاعنا حاطين لي ديفيرون تيب تاع لا جونسيف. اون ا 3 تيب، عندنا لا جونسيف بابيلير، عندنا لا جونسيف مارجينال، وعندنا لا جونسيف اتاشي. وعندنا يعني فوق هذا كل احنا كي نجيو نشوفوا لاجونسيف تاعنا مقسمه. لاجونسيف بابيلير اللي هي لاجونسيف انتردونتير اللي ما بين السنين اللي جايه على شكل مثلث. كاينه لاجونسيف مارجينال اللي هي من le bord libre تاع لا جونسيف jusqu'à le séant libre، c'est-à-dire المنطقة وين تبان لنا لا جونسيف اتاشي، يعني كاين واحد الخط يبين لنا هذاك هو لو سيون ليبر جينجيفال اللي يبين لنا بلي ابارتير من هذاك لو بوين راح تبدا لا جونسيف اتاشي، ولا اللي نسميوها لا جونسيف اديرونت. فوالا، donc عندنا 3 types de la gencive. Voilà un petit schéma اللي يوضح لنا هاد لي تيب. هنايا في الشيما قاعد يوضح لكم وين جايه لا جونسيف مارجينال وين جايه لا جونسيف اتاشي. فوالا باسكو على حساب لا كوب. مي كي نعودو نشوفو في هادي اون دي ريفيو دو بروفيل، كي نحبو نشوفو في دو فاس تاع لا جونسيف راح نلقاو هذاك المثلث اللي بين سنين سي لانتردونتير او بيان بابيلير. فوالا، في كل حنايا نعرفوا لي كاركتير تاع لا جونسيف سين. هو واش بدا لك كل جونسيف مقسم زوج، سوبيريور اي انفيريور. دونك راح تحكي على جونسيف بابيلير au niveau de maxillaire et au niveau de la mandibule، كيف المارجينال والاتاشي. شوفوا لي كولور حنا نعرفوا بلي جونسيف سين لا كولور تاعها هو روز كوراي. فوالا، ميم سي كاينين دي جون عندهم لاجونسيف تاعهم سان، سيرتو لي يجيو ناس سمر بزاف يكون عندهم كولور تاع لاجونسيف فونسي، مي سا فو دير با بلي راهم مرض ولا عندهم مالادي جينجيفال، نو سي جوست الميلانين تاعهم. فوالا، نروحو دركا قلنا لا كولور نقولو روز كوراي في البابيلير ايتو. سي باغ اكزومبل اون فان نوتينا بلي كاينه شونجمون دو كولور، قادره تكون مثلا روج بلوتي، روز بلوتي، قادره تكون روجاتر، كاينه قادره تكون ميم في الفيولي. فوالا، دونك هنايا تروحو تماركيو على حساب وين شفتوها. فوالا، قال في لا كولور مثلا او نيفو سوبيريور اكتب واش من سيكتور راك شفتي لا كولور الفلانيه، كلكو سوا في المارجينال كلكو سوا في لاتاشي. لو فوليوم واش نقولوا ليه، سوا الي نورمال سوا الي اوغمونتي. باغ اكزومبل واحده تكون عندها جنجيفيت هيبرتروفيك، يعني منفخه لا جونسيف تاعها، تكون عندها انتفاخ في اللثه، دونك باللي هنايا عندنا اون هيبرتروفي. فوالا، augmentation du volume. Je me secteur vous allez citer. فهمتوا؟ Donc la consistance، حنا نعرفوا بلي consistance تاع une gencive saine elle est ferme, adhérente, élastique et tout. C'est par exemple هذا الشيء باش نعرفوه سوا بلا palpation بلي دوا تاعنا سوا بلا سونت. روحوا قراو الكور تاع ليكزامان كلينيك حتى تفهموا كل شيء. قلت لكم حيعاونكم بزاف باش تعملوا الفيش كلينيك تاعكم. دونك اذا درت لا سوند ولقيتها مرخوفه وماهيش الاستيكيتو، جدي كو لا كونسيستانس تاعها ماهيش اديرونت، با اديرونت. سي الي اديرونت جدي كو الي اديرونت، اي فيرم سي نو جدي كو ني با فيرم ني با اديرونت. فهم الكل. عندكم لو كونتور تاع لا جونسيف دوا سويفي الكولي تاع لي دون تاعنا. فوالا، يعني يكون عندنا هذاك لو فيستون جينجيفال. سي باغ اكزومبل عنده اون هيبرتروفي جينجيفال، راح تكون منفخه لا جونسيف نتاعو، تعود منفخه هذاك لا جونسيف. دونك لو كونتور نقولوا ليه سوا الي ريغولير او بيان الي ايريغولير. فوالا، بالنسبه للبابيلير مارجينال اتاشي. نروحو للتكستور. لا تكستور تاعنا تكون عندنا بيكوتي اون بو دورانج، يعني منقطه. دركا كي تعود ما تلقاوش هذاك لازم تعسيشي لا دون تاعك بيان بالقطن باش يبان لك هذاك لاسبي تمسحها من الساليف.
كافي لي جونسيف تاعك تمسحهم، يعني سوبيريور انفيريور تمسحهم بالقطن المليح وتشوف اسكو كاين هذاك النقطة دوكا اللي باينين ولا لا. سي وي، اكتب وي. سي الي ليس وماهيش بيكوتي اكتبها بلي ماهيش بيكوتي. بوغ لا هوتور، هنا لا هوتور نروحو نحسبو لا هوتور دو لا جونسيف اتاشي، ماناش راح نحسبو لا هوتور دو لا جونسيف بابيلير و مارجينال، نحسبو لا هوتور دو لا جونسيف اتاشي. واش يساوي لا hauteur de la gencive attachée. Donc, la hauteur de la gencive attachée, c'est la hauteur de la gencive kératinisée. Ou si la hauteur de la gencive kératinisée, المجموع تاع les deux gencives. La hauteur de la gencive kératinisée يساوي la hauteur de la gencive marginale, ou la hauteur de la gencive marginale هو le profondeur تاع السونداج نتاعنا زائد l'hauteur de la gencive attachée. Voilà. Ou la gencive attachée على بالنا بها تبدا من لو سيون، من لو سيون هذاك الجنجيفال ليبر وين تبدا نحسو باللي لا جونسيف هي لاصقه، حتى وين لا ميوكوز الفيولور وين يتبدل لنا شونجمون تاع الكولور هذيك. فوالا. دونك كي نجي انا نحسب لا هوتور دو لا جونسيف اتاشي هو الطول الكلي اللي هو لا جونسيف كيراتينيزي ناقص لا هوتور دو لا جونسيف مارجينال اللي هو لو بروفوندور تاع السونداج، باش نلقاو هذاك لا هوتور دو لا جونسيف اتاشي. ماناش راح نقدروا ندخلوا لا سوند فوالا داخل ولا نحسبوها هيتو. دونك هي عمليه حسابيه اللي هي لا هوتور دو لا جونسيف كيراتينيزي. هذاك لا هوتور دو لا جونسيف كيراتينيزي نقسم منه لو بروفوندور تاع السونداج اللي هو لا هوتور تاع لا جونسيف مارجينال. تروحوا تحسبوه تكتبوا لا هوتور تاعها شحال. فوالا هدايا فيما يخص كيفاش نعمروا هذا الطابلو تاعنا. نروحوا دركا مثلا سي فو كونستاتي اون انفلاماسيون، لقيتو مثلا لا جونسيف بابيلير لي روجاتر و مارجينال اوسي باغ اكزومبل لي روجاتر تاني تكون حتى هي معاها حمراء ولا تكتبوا باللي هنا لقينا انفلاماسيون. هاد الانفلاماسيون تشوفوها انتم اسكو لوكاليزي او بيان جينيراليزي. لا كان لوكاليزي ندير لك نقاط تكتب لو سيكتور وانا سيكتور، لكن جينيراليزي تكون جينيراليزي اسكو ايغي او بيان كرونيك. لازم انتم تعرفوها، لازم تعرفوا لي سيني تاع حاجه ايغي ولي سيني تاع حاجه كرونيك. لي سيني تاع حاجه ايغي معناتها تلقاو احمرار بشده وانتفاخ وسنيوم مش نورمال، دونك الي ايغو. كرونيك تلقاوها هكا في الفيولي فوالا. دونك ما كانش لي سيني دا غرافيتي، بصح في لوكي كاينين دي سيني دو لا غرافيتي باسكو هذيك قاعده دير بشوي لا كرونيسيتي، اما الاخرى دون ان سيل كو. فوالا في البابيلير تهضروا، في المارجينال تهضروا وين لقيتو وين ديتيكتيتيو سيني تاع انفلاماسيون وحميرار وسينيوم هكا، روحوا حطوه اكتبوا. لا كان لوكاليزي واش من سيكتور ولا كان جينيراليزي قولوا بلي راهو جينيراليزي، قولوا اسكو سيني تاع حاجه ايغي ولا حاجه دو كرونيك. دونك on passe directement pour les autres indices. كاين عندنا l'indice gingival وعندنا l'indice de saignement. كاين جوج هادوما تخدموا نفس الخدمه اللي خدمناها قبل. انا عديتلكم كيفاش تعمروا هذاك المستطيل ذو 6 مربعات، كل على حساب كل واحد لوكا تاعو اخدموا وشوف. l'indice de saignement تاني كيفاش تعمروا كيفاش تكتبوا واش يرمز النتيجه اللي لقيتوها. pour l'indice de communication des besoins هذاك ما نديروهش في الحق، ما نديروهش في الافيش تاعنا، ومن بعد ان شاء الله نكملوا اللي مازال.